مساء الخير. أي خير؟ مساء الخيرات. شاهد نيشان داخل المستشفى مع والدته بعد معاناة طويلة مع كورونا. كارلا حداد ورابع الزيات تتدخلان. طمن الإعلامي اللبناني نيشان الجمهور على حالة والدته الصحية، حيث نشر على صفحته عبر إنستغرام صورة معه من مستشفى الجعيتاوي، وأشار إلى أن غلبت كورونا بعد معاناة لسبعة أيام بالمستشفى. وعلق نيشان على الصورة وقال: أمي غلبت كورونا اليوم بعد معاناة لأيام سبعة بالمستشفى، اليوم عادت أمي للبيت وأنارت العتمة. وأضاف: لا شيء آخر يا هم، الحمد لله حتى يبلغ الحمد منتهى. وختم وقال: الشكر للممرضين والممرضات والطبيبات والأطباء وجميع العاملين بمستشفى الجعيتاوي. وعلق عدد كبير من النجوم اللبنانيين على تحسن حالة والدة نيشان، وكان من بينهم الممثلة اللبنانية كارمن ليبوس يلي كتبت: ألف الحمد لله على سلامتها، وإن شاء الله بتبقى بصحة وعافية، مزينت لك حياتك. الإعلامية اللبنانية كارلا حداد كتبت: الحمد لله على سلامتها. الإعلامية اللبنانية رابع الزيات كتبت: ألف الحمد لله على سلامتها. والممثل اللبناني باسم مغنية كتب: ألف سلامة إن شاء الله. لن يعاوني ولا جعجعي ولا جنبلاطي ولا فرنجي ولا حزب الله ولا شيء، منيش ولا نبيب ولا شيء. انا مواطن لبناني بشتغل بلبنان بعرق جبيني كرمال عيش مثل كل اللبنانيين مثل معظم. ومن ناحية تانية، كان اعلن الاعلام اللبناني نيشان مؤخرا عن حصوله على الاقامة الذهبية بالامارات، ونشر صورة للإقامة عبر صفحته الخاصة على إنستغرام وعلق وقال: حين تذكر الاسم يتراءى لك الذهب والخير والأمن والأمان. وأضاف: اسمها حدث على مدار 365 يوم في العام، دانة الدنيا وجامعة الناس، سكنها وسكانها، قومها وإقامتها وقيمتها ذهب، الشكر لإمارات المحبة والإنسانية. ناس موجودين حواليك حقك ما تتقبلهم، ما بيشبهوك، هن هيك، بس تسألهم بيقولوا أنا. وكان حل الإعلامي نيشان مؤخرا ضيف مع الإعلامية اللبنانية جيسيكا عزار ضمن برنامجها 40، وخلال الحلقة بكى نيشان بعد سماعه أغنية رجع أيلول وانت بعيد للفنانة اللبنانية فيروز، وتحدث عن أثر فقدان والده وقال: صاروا 27 سنة على وفاة والدك، أسوأ اختبار إنه ينسلخ عنك بيك. كنت بدبي وعم قدم أول حلقة تلفزيونية إلي بأول ظهور، ولما بلغوني الخبر كفيت الحلقة وما بعرف كيف جبت القوة، كان عندي حلم إنه بي يشوفني على التلفزيون. وأضاف إنه كان بيتمنى يسمع كلمة برافو أو مبروك من بيه. أسوأ شي بالحياة، أسوأ اختبار إنه ينسلخ عنك بيك.